الجزء الثالث من تخريب لابوبو. بهذا الجزء طلبتوا مني اني اعمل له make up، ف يلا نعمل له make up. تعالوا نجرب نعمل رموش. حاولوا تقتنعوا انه هاي رموش، okay؟ بما اني خربت له عينه، تعالوا نجرب نرسم له عين مثلا. اسمعوا، ماني شاطرة في هالامور. تعالوا نجرب نحط له هذا الكحل، هذا من كوسس. والله انا عم بزعل اني عم بروح الكحل تبعي، بس يلا معلش، الله بيعين. وهلا دور انه نحط لها حمرة، حط لها بس هون، يا راسي كاني حولة انا. وهلا دور اني احط لها blusher cute. شو ادمج البلاشر اللي حطيته؟ يا راسي مدري لوين وصل، الله اكبر. حسوا نعمل لها حواجب او لا؟ تعالوا نجرب نعمل لها حواجب مثلا. احس اني حاندم على هاي الخطوة. حبيت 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 مشان يكمل ال look. I'm just a girl in the world. تعالوا نجرب نحني لها ايديها. okay، رح احط لها هيك نقاط على الاظافر، لها كفوفها كمان. الله الله، عاشوا. هاي كانت النتيجة النهائية. قولوا لي شو حابين نعملها في الجزء اللي بعده، لا تنسوا تضيفوني على التطبيق الأصفر.